السلام عليكم. الخلية هي الوحدة الأساسية في un classeur. تحتوي على les données de différents formats. Heure, date, monétaire, comptabilité, nombre, texte, etc. في درس اليوم نتكلم على les formats date et heure. أولا نروح le panneau de configuration باش نشوفوا les différents formats de date et d'heure اللي عندنا في le système d'exploitation. نلاحظوا 4 formats différents. Date courte, date longue, heure courte et heure longue. Pour les dates, J يمثل اليوم، M الشهر و A année. Pour les heures, H يمثل الساعة، M الدقيقة و S الثانية. قبل ما نكملوا الدرس من الضروري أننا نفهموا كيفاش يتعامل إكسل مع لي فورما اور اي دات. بالنسبة لإكسل الرقم 1 يمثل لا دات 01/01/1900 يعني أول جانفي 1900 ويمثل الساعة 00. وبالتالي فإن الرقم 2 يمثل لا دات 2 جانفي 1900. الرقم 3 يمثل تاريخ 3 جانفي 1900. الرقم 0 يمثل تاريخ 0 جانفي 1900 والذي لا يمكن أن نعتبره كتاريخ. الرقم 43992 يمثل تاريخ 11 جوان 2020 إلى آخره. يعني كل ما نزيدوا بواحد أنا حنزيدوا بيوم. هاد الأرقام كلهم 1 2 3 4 ما يهمش الرقم من دون فاصلة راح يمثل الساعة 0. بما أن الرقم 0 يمثل الساعة 0 والرقم 1 يمثل الساعة 0 وبالتالي فإن الرقم 05 يمثل الساعة 12 وهو ما يوضحه الجدول التالي. أي عدد عنده بعد الفاصلة 5 يمثل الساعة 12. 0.5 1.5 2.5 أي عدد من هذه الأعداد هو يمثل الساعة 12. العدد اللي قبل الفاصلة يمثل تاريخ 0 للتاريخ 0 1 للتاريخ 1/1/1900 2/2/1900 وهكذا. إذا بعملية حسابية بسيطة نستنتج أن 0.25 هو الساعة 6 0.125 هو الساعة 3 العدد 0.0625 يمثل ساعة و30 دقيقة العدد 0.041 يمثل ساعة واحدة والعدد 0.020 يمثل نصف ساعة. الجدول التالي يوضح بعض الأعداد وش قبلها من تواريخ وش قبلها من الساعات. نلاحظ أنه الجزء اللي قبل الفاصلة يمثل التاريخ والجزء اللي بعد الفاصلة يمثل الساعة. من المهم أننا نفهم هذا الموضوع لأنه راح يساعدنا لاحقا في دروس لي فونكسيون. إذا بالنسبة لإكسل نقدر نكتب التاريخ كامل. المثال ديالي تاريخ مثلا 4 جوان 2020 أو نكتب التاريخ من دون أصفار والسنة نكتب غير الجزء مثلا 90 92 20 21 وإكسل راح يكمل التاريخ أوتوماتيكما. يمكن أيضا كتابة اليوم والشهر فقط وإكسل راح يمد الشكل التالي أوتوماتيكما. لتغيير لو فورما دون سيلول عندنا 4 طرق. الطريقة الأولى بواسطة لو كليك دروا. أولا نديروا ان كليك دروا فوق لا سيلول اللي رانا حابين نبدلوا لها لو فورما ديالها ونختاروا فورما دو سيلول. الطريقة الثانية اون كليكون على هاد لا فليش اللي جاية في لو كوان دو جروب نومبر. الطريقة الثالثة بواسطة لو جروب سيلول لوتي فورما ونختاروا فورما دو سيلول. الطريقة الرابعة باستعمال لو راكورسي كلافيي كنترول ماجيسكول بلس لو اي كوميرسيال. لي 4 ميثود اللي قلنا عليهم يبعثونا كامل لهاد لا فونيتر فورما دو سيلول. فهاد لا فونيتر نلاحظوا بلي عندنا كاتيجوري. في درس اليوم تهمنا لا كاتيجوري دات اي اور. من الجهه الاخرى عندنا اكزامبل تيب بارامتر ريجيونو يعني امبلاسمون. اذا الخطوه الاولى نختاروا لا كاتيجوري اللي رانا حابينها. في الحاله نتاعنا مثلا نختاروا دات. من الجهه المقابله نفوتوا نشوفوا لي بارامتر ريجيونو على حساب المنطقه اللي رانا فيها. مثلا فرونسي الجيري او امازيغ دو لاتلاس سنترال لاتان الجيري أو أمازيغ دو لاتلاس سنترال أراب. الاختيار يرجع ليا على حساب المنطقة اللي راني حاب نختار لا دات ديال. Pour certains paramètres régionaux يعني pour certains emplacements كاينة plusieurs types de calendrier. Par exemple grégorien, islamique, hijri, etc. Pour chaque emplacement عندنا plusieurs types de format de date. يعني عندنا عدة أشكال من التواريخ. chaque type نخيروه نشوفوا المثال تاعو في لاكاز example. يعني أنه راح يورينا كيفاش راح يخرج لنا هاد لو تيب دو فورما. نقدر نخدم لو فورما دو دات كيما راني حابو يعني ماشي شرط نستعمل لي فورما اللي مدهم لي اكسل. Pour ce faire نروح لا كاتيجوري بيرسوناليزي. في لا كاتيجوري بيرسوناليزي عندنا زوج ملاحظات. الملاحظة الأولى أنه شاك امبلاسمون يعني شاك بارامتر ريجيونال عنده لو كود ديالو. الملاحظة الثانية نقدروا نلقاو لي سين يمشوا بإيغريك يعني year M month day أو نلقاو في بعض لي سيستم يمشوا بأ
يعني année, M يعني mois et J يعني jour. إذا لنفرض أني حاب نبرسوناليزي لا دات بالشكل التالي. أولا لكتابة اليوم بالثلاث أحرف الأولى فقط نكتب لا لتر دي اللي تعني دي 3 مرات. لكتابة اليوم بالشكل 04 نكتبو دي مرتين. لو كان نحبو نكتبو 4 فقط من دون صفر نكتبو دي مرة واحدة. باش نكتبو اليوم بشكل كامل يعني جودي كامل نكتبو دي 4 مرات. إذا في الحالة نتاعنا أولا نكتبو دي 3 مرات نديرو النقطة ونكتبو دي مرتين. إذا لكتابة الشهر بشكل كامل يعني جوان جويي نكتبو ام 4 مرات أو 3 مرات. نقدروا نكتبو الشهر بالأعداد من دون أصفار نكتبو ام مرة واحدة، بالأصفار نكتبو ام مرتين. فيما يخص السنة نقدروا نكتبو الإيغريك مرة واحدة أو مرتين باش يخرج غير الجزء الأخير نتاع السنة، كما نقدروا نكتبو إيغريك 3 مرات أو 4 مرات باش تخرج السنة بشكل كامل. ملاحظة مهمة أنا نكتبو في لو فورما ديالنا في لاكاز تيب ونشوفو l'exemple نتاع واش راح يخرج لنا في لاكاز exemple. Pour le format heure, c'est le même principe. إذن في كاتيجوري نختارو heure، عندنا لي بارامتر ريجيونو اللي نختارو فيهم المكان اللي رانا حابينو، تيب اللي نلقاو فيه لي ديفيرون موديل دور اللي كاينين في لومبلاسمون اللي خيرناه، نختارو واحد من هاد لي موديل ونشوفو واش يقدر يمدلنا في لاكاز exemple. في لا كاتيجوري بيرسوناليزي H تمثل الساعة، M تمثل الدقيقة، et S تمثل الثانية. شكرا على متابعة الدرس وما تنسوش أن الأسئلة دائما مرحب بها.